دوق يا نافع، دوق دوق البنه. شوفوا la recette مع خونا عبد القادر. راح نمد لكم la recette تاع المقروط القيرواني التونسي مع خونا عبد القادر التونسي. 3 كيلو سميد moyen ورطل فرينة. راح نزيدو 50 غرام بيكربونات و50 غرام ملح. خلاط، نديرو ريتله ونص تاع الزيت. ونبسسوهم مع بعضهم الكل، نخلطوهم مليح قبل ما نديروا لهم الماء. دوكا نديرو ريتله ونص تاع الماء. درك نخلط، والغرس نتاعنا فيه شوية زيت وشوية قرفه، يتخلط مليح حتى يولي طري ونغلقوا. هكا ونسيو بالحبة، لأن كي يكون الزيت باردة يتفتت المقروض. ونعسلوهم، نحطوهم في العسل طول باش يشربوا أكثر، ومن المستحسن نخلوه يبات في العسل. العسل يكون ما هو سخون ما هو بارد. بسم الله.